بسم الله الرحمن الرحيم. أهلا بيكم معايا على قناة أميرة وكروشيه. في فيديو النهاردة إن شاء الله هننفذ مع بعض بندانة كروشيه مثلثة بغرزة شكلها حلو جدا ومميز. انتي تقدري تشتغلي البندانة لأي مقاس انتي عايزاه، سواء للأطفال أو للكبار، ولو حبيتي تكبريها وتشتغليها شال فأنا هوضح لك في الفيديو إن شاء الله السطور اللي هتكرريها لحد ما توصلي لطول الشال اللي انتي عايزاه. أنا هنا اشتغلت البندانة بخيط قطن فتلته متوسطة السمك، أخد مني 42 جرام من الخيط. ودلوقتي يلا بينا نبدأ مع بعض إن شاء الله في تنفيذ البندانة. ولو انتي لسه جديدة معايا في القناة ما تنسيش تشتركي في القناة وتفعلي الجرس عشان يوصلك كل جديد، واكتبي لي تعليق قولي لي فيه بتتابعيني من أي بلد. يلا نبدأ على بركة الله. نبدأ بسم الله الرحمن الرحيم. أول حاجة بتعملي عقدة البداية وبتشتغلي 4 سلاسل، 1 2 3 4. بتدخلي جوه أول سلسلة تقفلي بمنزلقة، تسحبي الخيط وبتعديه من على اللفة اللي على الإبرة. السطر الأول بدايته بترتفعي 3 سلاسل باعتبارهم عمود، وتدخلي كده جوه الحلقة وتبقي واخدة معاكي الخيط تحت الشغل، تشتغلي عمود كده اعتبروا اشتغلنا عمودين. بعد العمودين بتشتغلي سلسلتين وعمودين، 1 2 سلسلتين وعمودين، 1 2. يبقى احنا كده عندنا 3 من الاتنين عمود، 1 2 3 و2 من السلسلتين. بعد كده بقى بتقفلي الخيط تحت الشغل وبتقصي الخيط. السطر التاني بدايته بتشتغلي 4 سلاسل، 1 2 3 4، ودول 4 سلاسل ارتفاع بيبقوا دايما معانا في أول السطر. هتاخدي لفة على الإبرة وبتلفي الشغل وتدخلي جوه أول سلسلتين تشتغلي عمودين، 1 2 وسلسلتين عمودين. فاحنا كده جوه السلسلتين اشتغلنا صدفة من عمودين سلسلتين عمودين، ودي بتبقى ثابتة معانا في أول كل سطر. هتشتغلي بعد كده سلسلة واحدة وتدخلي جوه سلسلتين رقم 2 تشتغلي نفس الصدفة من عمودين، 1 2 وسلسلتين عمودين، 1 2. يبقى السطر التاني عندنا فيه ارتفاع 4 سلاسل وصدفتين ما بينهم سلسلة. السطر التالت بدايته هترتفعي ال4 سلاسل الثابتين معانا في أول كل سطر، وبتلفي الشغل وتدخلي جوه سلسلتين الصدفة تشتغلي نفس الصدفة، عمودين وسلسلتين عمودين. بعد الصدفة بتشتغلي سلسلتين وتدخلي جوه السلسلة تشتغلي عمود وسلسلتين وتشتغلي الصدفة جوه السلسلتين بتوع الصدفة اللي تحت تشتغلي نفس الصدفة زي ما انت شايفة كده. هيبقى عندنا صدفة في أول السطر وصدفة في آخر السطر. كده اشتغلنا 3 سطور. ال3 سطور دول سطور تأسيسية، يعني ابتداء من السطر الجاي هيبدأ أول سطر معانا في الغرزة. ففي السطر الرابع هترتفعي ال4 سلاسل الثابتين معانا في أول كل سطر وتلفي الشغل وتدخلي جوه سلسلتين الصدفة تشتغلي نفس الصدفة، عمودين وسلسلتين وعمودين، سلسلتين وتدخلي جوه أول سلسلتين تشتغلي عمودين. وده كده أول سطر معانا في الغرزة. احنا في الأول مش هيبان معانا شكل الغرزة قبل ما تتكرر للمرة التانية تبتدي تبان معانا، تمام. بعد كده بتشتغلي سلسلة واحدة وتدخلي جوه السلسلتين اللي بعد العمود تشتغلي عمودين، سلسلتين وبتشتغلي الصدفة، عمودين وسلسلتين وعمودين.
احنا بقى مش هنقول ده السطر الرابع، هنقول ده السطر الاول من الغرزة. تمام، ده كده السطر الاول من الغرزة عشان احنا شغالين تحفظي تكرار السطور بتبقى شكلها ايه. بعد كده هتشتغلي 4 سلاسل، 1 2 3 4 وبتشتغلي الصدفة. فانت كده عرفتي ان اول كل سطر يبقى ثابت معاكي 4 سلاسل والصدفة واخره صدفة. فانا بعد كده هشتغل معاكي الغرزة وانت بتشتغلي الصدفة اللي في اول السطر واللي في اخر السطر. تمام كده اشتغلنا الصدفة. هتشتغلي سلسلتين وده كده هيبقى تاني سطر معانا في الغرزة. هتدخلي جوه السلسلتين تشتغلي عمودين، 1 2 وعلى العمودين على كل عمود عمود، 1 2. فكده السطر التاني من الغرزة عبارة عن 4 أعمدة. بعد كده بتشتغلي سلسلة. تمام، ورجع تاني نشتغل 4 أعمدة. فبتدخلي على العمودين تشتغلي على كل عمود عمود، وجوه السلسلتين عمودين، وبعد كده بتشتغلي السلسلتين وبتشتغلي الصدفة. يبقى احنا عندنا الغرزة هنا برضو لسه مش باينة معانا عشان احنا هنا كل ده بنأسس، بس هنا عندنا السطر عبارة عن 4 أعمدة، سلسلة 4 أعمدة. تمام، والثابت معانا في أول كل سطر هو ال4 سلاسل صدفة والسلسلتين، وفي الآخر السلسلتين والصدفة. فانت دلوقتي هتشتغلي الصدفة وترتفع 4 سلاسل وتشتغلي الصدفة بتاعت السطر اللي بعده. بعد ما اشتغلتش ال4 سلاسل والصدفة بتشتغلي سلسلتين، وهندخلي جوه السلسلتين تشتغلي عمودين، 1 2 وعندنا تحت 4 أعمدة بتشتغلي على كل عمود عمود، فهيبقى عندنا 6 أعمدة. ده كده تالت عمود، 4 5 6. كده بقى عندنا 6 أعمدة. بعدهم بتشتغلي سلسلة بتعدي من فوق السلسلة وتشتغلي 6 أعمدة زي الجنب الأول. فهتدخلي كده وتشتغلي على ال4 أعمدة على كل عمود عمود، 1 2 3 4 وجوه السلسلتين عمودين، 1 2 وسلسلتين. فكده عندنا 6 أعمدة، سلسلة 6 أعمدة. بعد السلسلتين بتشتغلي الصدفة وترتفعي وتشتغلي الصدفة في بداية السطر اللي بعده. تمام، ودلوقتي هنشتغل السطر الرابع من الغرزة. فبعد ما اشتغلتش الصدفة بتشتغلي سلسلتين وبتدخلي جوه السلسلتين تشتغلي عمودين، 1 2 وتحت عندنا 6 أعمدة هنشتغل على كل عمود منهم عمود، فهيبقى عندنا 8 أعمدة. هتشتغلي كده، ده كده تاني عمود، ده كده تالت عمود، 4 5 6 7 8. ده كده السطر الرابع من الغرزة، 1 2 3 4. احنا هنا بيبقى عندنا 3 من السلسلة فوق بعض، 1 2 3. السطر الرابع بيبقى عندنا فيه 3 سلاسل مش واحدة، 1 2 3. تمام، تاخدي بالك كده ان في السطر الرابع من الغرزة بيبقى 3 سلاسل. بعد كده هتكرري اللي هو هيبقى عندك 8 أعمدة. فهتشتغلي على ال6 أعمدة على كل عمود عمود، 1 2 3 4 5 6 وجوه السلسلتين عمودين، فكده 7 وكده 8. يبقى احنا كده اشتغلنا 8 أعمدة، 3 سلاسل 8 أعمدة. بعد كده بتشتغلي سلسلتين وتشتغلي الصدفة وترتفعي وتشتغلي الصدفة اللي في بداية السطر. السطر الخامس من الغرزة من بعد ما اشتغلتي الصدفة بتشتغلي سلسلتين، وهتدخلي جوه السلسلتين تشتغلي عمودين، 1 2. عندنا تحت ال8 أعمدة هنشتغل على أول عمودين على كل عمود عمود، 1 2. والعمود التالت والرابع هنجمعهم مع بعض بغرزة كلاستر، يعني هتشتغلي على العمود عمود وتسيبي منه لفة
وعلى العمود اللي بعده عمود وتسيبي منه لفة، وبعد كده تاخدي اللفات مع بعض. تمام. فاحنا كده اشتغلنا 6 أعمدة بس، بقى عندنا رؤوس ل5 بس، 1 2 3 4، وغرزة الكلاستر هي العمود الخامس. هنا بقى هنشتغل 11 سلسلة، 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11، وهنسيب ال4 أعمدة 1 2 3 4 والثلاث سلاسل، ونسيب أول 4 أعمدة في ال8 أعمدة اللي بعدهم 1 2 3 4. وعلى العمود الخامس والسادس بنشتغل غرزة كلاستر من عمودين زي ما اشتغلنا هنا كده. تمام. فهتسيبي عمود 2 3 4، وعلى الخامس بتشتغلي عمود تسيبي منه لفة على الإبرة، وعلى السادس عمود تسيبي منه لفة على الإبرة وتاخدي اللفات مع بعض. تمام. بعد كده بتشتغلي عمودين على كل عمود عمود، 1 2، فاحنا كده عندنا رؤوس ل3 أعمدة بس، 1 2 3. هتشتغلي العمودين جوه السلسلتين 1 2، فكده عندنا رؤوس ل5 أعمدة. تمام. يبقى كده اشتغلنا يعتبر 5 أعمدة، 11 سلسلة 5 أعمدة. هتشتغلي السلسلتين وتشتغلي الصدفة اللي في آخر السطر وترتفعي وتشتغلي الصدفة اللي في أول السطر اللي بعده. بعد ما اشتغلتي الصدفة هنشتغل في السطر السادس من الغرزة. السطر السادس من الغرزة بتشتغلي السلسلتين وبتدخلي جوه السلسلتين تشتغلي عمودين، 1 2، وتحت عندنا رؤوس ل5 أعمدة. هنشتغل على كل عمود منهم عمود، 1 2 3 4، وغرزة الكلاستر هي العمود الخامس، فكده بقى عندنا 7 أعمدة، 1 2 3 4 5 6 7. بعد ال7 أعمدة بتشتغلي 6 سلاسل، 1 2 3 4 5 6، وبتنزلي كده تحت ال3 سلاسل يعني تحت السطرين كده وتشتغلي غرزة حشو. بعد كده بتشتغلي 6 سلاسل، 1 2 3 4 5 6، وبتشتغلي بنفس الطريقة على كل عمود من ال5 عمود. أول عمود على غرزة الكلاستر وتكمليهم كده 2 3 4 5، وعمودين جوه السلسلتين، فكده 6 وكده 7 والسلسلتين، وبتشتغلي الصدفة اللي في آخر السطر والصدفة اللي في أول السطر اللي بعده. تمام. فاحنا كده عندنا السطر السادس من الغرزة عبارة عن 7 أعمدة، 6 سلاسل، غرزة حشو تحت السلاسل، 6 سلاسل و7 أعمدة، والسلسلتين دول طبعا ثابتين معانا في أول السطر وفي آخر السطر. هتشتغلي دلوقتي الصدفتين اللي في أول السطر واللي في آخر السطر واللي في أول السطر اللي بعده، ونرجع نكمل. كده احنا اشتغلنا من الغرزة 6 سطور. في السطر السابع من الغرزة اللي احنا كنا بدأناها هيتكون عندنا أول سطر في الغرزة الجديدة. تمام. فدلوقتي هتشتغلي سلسلتين وتشتغلي عمودين جوه السلسلتين، 1 2. العمودين دول أول سطر في الغرزة الجديدة، زي ما تحت كده كان عندنا عمودين سلسلة، هنا بتتكون معانا واحدة في أول السطر وواحدة في آخر السطر، واللي في النص بقى اللي كنا بدأناها تحت بتخلص معانا، فهيبقى السطر السابع منها. تمام. فالسطر الأول من الغرزة هيبقى عبارة عن عمودين سلسلة. تمام. ده كده السطر الأول من الغرزة اللي بتتكون معانا، وفي نفس الوقت الغرزة هنا السطر السابع منها. فالسطر السابع منها بتسيبي أول عمود، يعني اشتغلنا سلسلة وسيبنا تحتها عمود، هيبقى فاضل 6 أعمدة. بتشتغلي على كل عمود منهم عمود، 1 2 3 4 5 6. تمام. بعد ال6 أعمدة بتدخلي تحت السلاسل كده اللي هما كانوا 6 سلاسل، تشتغلي 5 أعمدة، 1 2 3 4 5. فاحنا كده من بعد السلسلة بقى عندنا 11 عمود. تمام. 6 و5 11. هتشتغلي سلسلة وبتكرري برضه هيبقى عندك 11 عمود، فبتشتغلي في الأول ال5 أعمدة اللي جوه السلاسل، 1 2
3 4 5. تمام، اشتغلنا 5 أعمدة جوه السلاسل. هنا هنشتغل برضو 6 أعمدة على كل عمود عمود. هنا كنا سايبين أول عمود، هنا هنسيب الأخير، فهتشتغلي كده وتكمليهم 11. فكده عندنا 6 أعمدة، 7 8 9 10 11. وهيبقى عندنا العمود الأخير مش هنشتغل عليه. بعد كده بتشتغلي سلسلة واحدة بس تعدي من فوق العمود، وكده ده هيبقى الغرزة اللي بتتكون معانا في آخر السطر. عندنا سلسلة وبتدخلي تشتغلي عمودين جوه السلاسل وسلسلتين. تمام، فاحنا كده عندنا أول سطر من الغرزة وسابع سطر من الغرزة اللي كنا بادئينها تحت. احنا عندنا الغرزة هنا بتتكون من 12 سطر، لكن لما بتيجي تكرري بقى عشان تكبري البندانة او لو هتعمليه شيل تكبريه، فبيبقى التكرار عندك عبارة عن 6 سطور بس. اول سطر منهم بيبقى عمودين سلسلة، وفي اخره برضو نفس الكلام، وفي النص بقى بتبتدي الغرز كل ما بتكرري في ال6 سطور تزيد معاكي. فانت دلوقتي هتشتغلي الصدفة اللي في اخر السطر وترتفعي وتشتغلي الصدفة اللي في السطر اللي بعده. كده اشتغلنا الصدفة اللي في أول السطر، بتشتغلي السلسلتين، وهنا ده هيبقى السطر التاني من الغرزة، هيبقى عبارة عن 4 أعمدة. بتشتغلي جوه السلسلتين عمودين، 1 2، وعلى كل عمود بتشتغلي عمود، فكده 3 4. يبقى كده السطر التاني من الغرزة عبارة عن 4 أعمدة. بعد كده بتشتغلي سلسلة تعدي من فوق السلسلة. تمام، وهنا عندنا 11 عمود. ده كده بقى السطر الثامن من الغرزة اللي كنا بدأناها، فهتشتغلي على كل عمود منهم عمود. تمام، هتشتغلي على كل عمود منهم عمود ونيجي نكمل. بعد ما اشتغلتي على كل عمود عمود، فهنا بقى عندك 11 عمود. بتدخلي جوه السلسلة تشتغلي عمود، فكده ده العمود ال 12. بعد كده هتشتغلي على ال 11 عمود على كل عمود عمود. هتشتغلي كده على كل عمود عمود لحد ما توصلي لحد اخر عمود هتشتغلي عليه عمود. بعد ما اشتغلتي على كل عمود عمود، احنا هنا عندنا عدد الاعمدة 23 عمود، 11 و11 و22، والعمود اللي في النص هو ال 23. يبقى السطر الثامن من الغرزة اللي بتخلص معانا عبارة عن 23 عمود. اما السطر الاول السطر الثاني من الغرزة هيبقى 4 أعمدة سلسلة. تمام، يبقى انت كده عرفتي السطر الثاني من الغرزة 4 أعمدة سلسلة، والسطر الثامن بيبقى في نفس الوقت اللي فيه السطر الثاني بيبقى هنا السطر الثاني. تمام، اللي هو عبارة عن 23 عمود. هنا بقى وصلنا للآخر، فهيبقى عندنا الغرزة بتتكرر للمرة التانية. يعني هنا هتبقى الغرزة في النص، وهنا هيبقى عندنا غرزة في الأول وغرزة في الآخر. فبتشتغلي سلسلة تعدي من فوق السلسلة وتشتغلي 4 أعمدة، عمودين على كل عمود عمود، وعمودين جوه السلاسل وسلسلتين. تمام، وبتشتغلي بقى الصدفة اللي بتبقى في آخر السطر والصدفة اللي بتبقى في أول السطر اللي بعده. بعد ما اشتغلتي الصدفة اللي في أول السطر هتشتغلي سلسلتين، وهنا هيبقى السطر الثالث من الغرزة اللي بتتكون معانا جديد، فهتشتغلي سلسلتين، والسطر الثالث من الغرزة بيبقى عبارة عن 6 أعمدة. تمام، فهتشتغلي كده عمودين جوه السلسلتين، وعلى ال4 أعمدة على كل عمود عمود، 1 2 3 4. كده بقى عندنا 6 أعمدة. السطر الثالث من الغرزة 6 أعمدة وبعدهم سلسلة. تمام، زي تحت كده كان عندنا 3 سطور فوق بعض من السلسلة، هنا ده تاني سطر. تمام، بعد ما اشتغلنا السلسلة ده كده هيبقى السطر التاسع من الغرزة اللي كنا بادئينها تحت. فالسطر التاسع من الغرزة هيبقى عندنا 23 عمود، فهتشتغلي دلوقتي على كل عمود من ال 23 عمود ونرجع نكمل. كده اشتغلنا على كل عمود عمود، فبقى عندنا 23 عمود. يبقى السطر التاسع من الغرزة بيبقى عبارة عن 23 عمود. فأول السطر الغرزة السطر الثالث منها بيبقى 6 أعمدة سلسلة، وفي آخر السطر بيبقى سلسلة 6 أعمدة. فبتشتغلي في الأول سلسلة بتعدي من فوق السلسلة، وبتشتغلي ال6 أعمدة. على الأعمدة بتشتغلي على كل عمود عمود كده 2 3
4 وبتدخلي جوه السلسلتين تشتغلي عمودين، فكده 5 6 واخر السطر بيبقى ثابت معانا السلسلتين والصدفة. تمام. هتشتغلي الصدفة اللي في اخر السطر والصدفة اللي في اول السطر ونيجي نكمل، وده كده شكل السطر عندنا. تمام. بعد الصدفة بتشتغلي سلسلتين، وهنا هنشتغل السطر الرابع من الغرزة في أول السطر، وهنا هيبقى السطر العاشر من الغرزة. فالسطر الرابع من الغرزة بيبقى عبارة عن 8 أعمدة. بعد السلسلتين بتشتغلي عمودين جوه السلاسل، وبتشتغلي على 6 أعمدة على كل عمود عمود، فبيبقى عندك 8 أعمدة. كده 3 4 5 6 7 8. يبقى احنا عندنا السطر الرابع من الغرزة 8 أعمدة. هنا بقى هيبقى 3 سلاسل. احنا بيبقى عندنا 3 سطور من السلسلة فوق بعض، الرابع بيبقى 3 سلاسل. بعد ال8 أعمدة بتشتغلي 3 سلاسل، 1 2 3 بيعدوا كده من فوق السلسلة. وهنا السطر العاشر من الغرزة هيبقى عندنا هنشتغل على كل عمود عمود، يعني هيبقى عندنا برضو 23 عمود. فهتبدأي تشتغلي على كل عمود عمود، وبتكرري كده لحد ما تشتغلي على آخر عمود، هيبقى عندك 23 عمود. بعد ما اشتغلتي على 23 عمود على كل عمود عمود، وده كده السطر العاشر من الغرزة، بنشتغل بعد كده السطر الرابع في الغرزة اللي اتكونت معانا، فبيبقى عبارة عن 3 سلاسل في الأول. لما بيبقى في آخر السطر بيبقى في الأول 3 سلاسل، وبعد كده بتشتغلي ال8 أعمدة، فبتشتغلي كده 6 أعمدة على كل عمود عمود، وبتشتغلي عمودين جوه السلاسل. بعد ما اشتغلتي ال8 أعمدة تمام، بتشتغلي السلسلتين، وبنشتغل الصدفة اللي في آخر السطر والصدفة اللي في أول السطر اللي بعده، ترتفعي ال4 سلاسل وتشتغلي الصدفة. ده كده شكل السطر عندي. السطر الخامس من الغرزة بتشتغلي في الأول السلسلتين، والسطر الخامس في الغرزة اللي هو بيبقى عندنا فيه رؤوس ل5 أعمدة بس. تمام. فهتشتغلي جوه السلسلتين عمودين، وعلى أول عمودين بتشتغلي على كل عمود عمود، 1 2، وبتجمعي العمود الثالث والرابع مع بعض بغرزة كلاستر. تشتغلي العمود وتسيبي منه لفة على الإبرة، والعمود اللي بعده وتسيبي منه لفة على الإبرة، وتاخدي اللفات مع بعض. كده عندنا رؤوس ل5 أعمدة. هنا هيبقى فاضل عندك 4 أعمدة، دول بنسيبهم مش بنشتغل عليهم. هتشتغلي بعد غرزة الكلاستر 11 سلسلة، 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11. تاخدي لفة على الإبرة، وبتسيبي ال4 أعمدة وال3 سلاسل وال4 أعمدة. تمام. وبتشتغلي غرزة كلاستر على العمود الخامس والسادس. تمام. يبقى احنا كده عندنا السطر الخامس من الغرزة 1 2 3 4 5 بيبقى عبارة عن رؤوس ل5 أعمدة وكام 11 سلسلة. هنا بقى ده السطر ال11 من الغرزة. السطر ال11 من الغرزة سيبنا احنا هنا ال4 أعمدة واشتغلنا غرزة كلاستر. بعدها هتشتغلي 11 عمود على كل عمود عمود، 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11. اشتغلنا 11 عمود من بعد غرزة الكلاستر. هيبقى فاضل عندك 6 أعمدة. هتشتغلي على العمودين على كل عمود عمود، وتسيبي منه لفة على الإبرة، وبعدين بتاخدي اللفات مع بعض. كده اشتغلنا غرزة كلاستر 11 عمود غرزة كلاستر، يعني عندنا هنا الرؤوس لكام ل13 عمود. تمام. غرزة الكلاستر 11 عمود كده 12، وغرزة الكلاستر كده 13. بعد كده هيبقى عندك 4 أعمدة، دول بنسيبهم وبنشتغل في السطر الخامس من الغرزة. السطر الخامس في الغرزة في آخر السطر بيبقى عندك في الأول 11 سلسلة، 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11.
وتسيبي أول 4 أعمدة. تشتغلي غرزة كلاستر على العمود الخامس والسادس. كده عندنا راس لعمود واحد بس. بعد كده بتشتغلي عمودين على كل عمود عمود، فكده 2 3 كده رؤوس ل3 أعمدة، كده 4 5. بقى عندنا رؤوس ل5 أعمدة. بقول رؤوس ليه؟ عشان خاطر ده ما تتلخبطيش وتعديه عمودين. تمام. فكده ده السطر الخامس من الغرزة، عبارة عن 11 سلسلة ورؤوس ل5 أعمدة، أو نقول 5 أعمدة. بعد كده بقى بتشتغلي السلسلتين، وبتشتغلي الصدفة اللي في آخر السطر وترتفعي وتشتغلي الصدفة اللي في السطر اللي بعده. تمام. ده كده الشكل عندك. زي ما انت شايفة شكل الغرزة بان وبقى شكلها حلو. وهنا الغرزة اللي هنا هتبان معانا برضو، اللي في أول السطر وفي آخر السطر. وكل ما بتكرري 6 سطور بتزيد معاكي واحدة كمان في النص، وبيبتدوا يزيدوا لحد ما بيبقوا العدد اللي انت بقى بحسب ما بتكبري الشيل. دلوقتي هتشتغلي الارتفاعات ونيجي نكمل. بعد ما اشتغلتي الصدفة اللي في أول السطر ارتفعتي. أنا بقول ارتفعت عشان لازم ترتفعي للسطر. تمام. عشان يديكي الشكل الحلو ده. فاحنا هنا بقى هنشتغل السلسلتين، وبنشتغل السطر السادس من الغرزة. السطر السادس من الغرزة بيبقى عبارة عن 7 أعمدة. هتشتغلي جوه السلسلتين عمودين. عندنا هنا رؤوس ل5 أعمدة، هنشتغل على كل عمود منهم عمود. 1 2 3 4 5. والعمودين كده عندنا 7 أعمدة. تمام. يبقى السطر السادس من الغرزة 7 أعمدة. بعدهم بقى بتشتغلي 6 سلاسل. 1 2 3 4 5 6. وبتنزلي تحت السلاسل، تحت ال3 سلاسل ومعاهم ال11 سلسلة. تنزلي كده في النص وتشتغلي غرزة الحشو. 1 2 3 4 5 6. ده كده السطر السادس من الغرزة. 7 أعمدة، 6 سلاسل حشو، 6 سلاسل. هنا بقى خلاص ده آخر سطر في الغرزة، اللي هو السطر ال12، آخر سطر في الغرزة اللي اتكونت معانا تحت دي. تمام. هنشتغل على كل عمود عمود. أول عمود منهم على غرزة الكلاستر. تمام. احنا هنا عندنا يعتبر 13 عمود، ال11 عمود وغرزتين الكلاستر، فهيبقى عندنا 13. فانت دلوقتي هتشتغلي على كل عمود عمود. آخر عمود هتشتغلي على غرزة الكلاستر، فهيبقى عندك 13 عمود. بعد ما اشتغلتي على كل عمود عمود، فكده بقى عندك 13 عمود. يبقى السطر ال12 من الغرزة عبارة عن 13 عمود. تمام. بعد كده بقى هنشتغل هنا بقى هيبقى السطر السادس من الغرزة، فهتشتغلي 6 سلاسل في الأول. 1 2 3 4 5 6. وتنزلي كده تحت ال11 سلسلة وتحت ال3 سلاسل وتشتغلي غرزة الحشو. وبعد غرزة الحشو بتشتغلي 6 سلاسل. 1 2 3 4 5 6. تمام. ده كده الشكل هيبقى عندك. بعد كده هنشتغلي ال7 أعمدة. أول عمود منهم على غرزة الكلاستر، وهتشتغلي على كل عمود عمود وعمودين جوه السلسلتين. بعد ما اشتغلتي ال7 أعمدة وبعدهم السلسلتين، بتشتغلي الصدفة وترتفعي وتشتغلي الصدفة اللي في أول السطر. وده كده زي ما انت شايفة الشكل عندك. خلصت معانا الغرزة اللي هي عبارة عن 12 سطر. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12. وهنا بقينا في السطر السادس من الغرزة. 1 2 3 4 5 6. السطر اللي جاي هيبقى اول سطر في غرزه هتتكون معانا. تمام. وهيبقى هنا عندنا بعد ما كانوا غرزتين هيبقوا 3. تمام. فانا هيبقى عندنا 6 سطور هم اللي بيتكرروا معانا. انا دلوقتي هشتغل معاكي ال6 سطور دول. تمام. عشان يبان معاكي التكرار بقى لما بيبقى في النص ايه الجزء اللي بيتكرر. وبعد كده بقى لو حبيتي تكبريه يبقى شال هتكبريه، حبيتي تنهيه ان هو بندانه زي ما انت عايزه. تمام. هتشتغلي الصدفات ونرجع نكمل. بعد ما اشتغلتي الصدفة اللي في أول السطر، احنا دلوقتي هنبدأ في التكرار. هشتغل معاكي 6 سطور هما دول اللي بيفضلوا يتكرروا معاكي. تمام. فاحنا هنا بقينا في السطر السابع من الغرزة، واحنا في السطر السابع من الغرزة هتبدأ معانا أول سطر في الغرزة الجديدة. تمام. فبتشتغلي سلسلتين. 1 2 وتشتغلي عمودين وسلسلة.
ده كده اول سطر في الغرزة الجديدة. تمام، بتسيبي العمود الاول وتشتغلي على الاعمدة. احنا تحت عندنا 7 اعمدة، هتشتغلي 6 اعمدة على كل عمود عمود. تمام، وبتدخلي جوه السلاسل تشتغلي 5 اعمدة سلسلة، 5 اعمدة. تمام، وبعد كده بتشتغلي 6 اعمدة على كل عمود عمود. بعد ما اشتغلتي كده وكملتيهم 11 عمود سلسلة 11 عمود، يبقى احنا عندنا السطر الاول من الغرزة بيبقى عبارة عن عمودين سلسلة في اول السطر. تمام، بعد كده بيبقى عندنا ده السطر السابع من الغرزة 11 عمود سلسلة 11 عمود. تمام، ده لما بيتكرر معاكي هيكرر بالشكل اللي هتشوفيه ده. لما بقى بنيجي نشتغل الغرزة للمرة التانية بنشتغل سلسلة واحدة بس. تمام، سلسلة واحدة بس، دي كده هتبقى فوقيها الغرزة. لكن في أول السطر بتبقى عمودين سلسلة وفي آخره بتبقى سلسلتين عمود، سلسلة عمودين. تمام، أوله عمودين سلسلة وآخره سلسلة عمودين. فاحنا كده اشتغلنا السلسلة. هنسيب تحت عمود والهنا الغرزة اللي هي بقى بتتكرر معانا للمرة التانية. ده كده السطر السابع فيها برضه. تمام، اللي هي كانت متكررة للمرة التانية السطر السابع فيها. أما ده السطر الأول اللي هي السلسلة اللي هي سيبنا عمود تحت اشتغلنا سلسلة وسيبنا عمود تحت. هتشتغلي بعد كده 6 أعمدة على كل عمود عمود و5 أعمدة سلسلة، 5 أعمدة 6 أعمدة، وهنيجي نكمل. بعد ما اشتغلتي 11 عمود سلسلة 11 عمود زي ما انت شايفة كده، احنا عندنا الغرزة كانت متكررة تحت مرة بقت متكررة مرتين، فلما اتكررت مرتين بقت عبارة عن 11 عمود سلسلة 11 عمود، وبعدين السلسلة اللي هي بقى هيزيد معانا عدد الغرز فيها، وبعدين اتكررت للمرة التانية اللي هي 11 عمود سلسلة 11 عمود. آخر السطر بيبقى عندك سلسلة وبتسيبي عمود وبتشتغلي العمودين اللي هما أول سطر من الغرزة اللي هتتكون جديد. يعني هي العمودين السلسلة عمودين أول عمودين سلسلة دول بيبقى في أول السطر وفي آخره، لكن الغرزة نفسها أول سطر في النص بتبقى سلسلة واحدة بس. تمام، هتشتغلي بعد كده السلسلتين وتشتغلي الصدفة وبداية السطر اللي بعده. بعد ما اشتغلتي الصدفة تشتغلي سلسلتين ونشتغل السطر التاني من الغرزة اللي هو بيبقى في أول السطر عبارة عن 4 أعمدة سلسلة، عمودين جوه السلسلتين، وبعدين بنشتغل عمودين على كل عمود عمود وسلسلة. ده بيبقى في أول السطر، وفي آخر السطر بيبقى في أول 4 أعمدة سلسلة وفي آخره سلسلة 4 أعمدة. تمام، بعد كده هتشتغلي بقى على كل عمود عمود وجوه السلسلة عمود، فهيبقى عندك 23 عمود. تمام، هتشتغلي كده على كل عمود عمود وبعدين عمود وبعدين على كل عمود عمود، فهيبقى عندك 23 عمود، وده السطر الثامن من الغرزة. بعد ما اشتغلتي ال 23 عمود اللي هما تامن سطر في الغرزة اللي كنا بادئينها، تمام، هتشتغلي سلسلة، والسلسلة دي تاني سطر في الغرزة اللي بتبدأ معانا جديد. بعد كده هتشتغلي السطر الثامن في الغرزة اللي بتتكرر معانا للمرة التانية، فهيبقى عندك 23 عمود زي ما اشتغلنا هنا كده بنفس الطريقة. ده كده الشكل عندك بقى عندنا 23 عمود. تمام، يبقى احنا لما بنيجي نكرر السطر التاني في التكرار بيبقى عندك في الأول 4 أعمدة سلسلة، ده السطر التاني من الغرزة، وبعد كده بيمشي معاكي بقى السطر 23 عمود وبعدهم سلسلة. السلسلة دي هي السطر التاني من الغرزة، 23 عمود وبعدهم سلسلة، 23 عمود وبعدهم سلسلة. كل ما بتكرري في الست سطور بتزيد معاكي السلسلة اللي ما بين ال 23 عمود وال 23 عمود، يعني بتزيد معاكي غرزة. تمام، يبقى الغرزة في نص الشال عبارة عن سلسلة بس، لكن في آخره بقى بتبقى عبارة عن عبارة عن سلسلة بتعدي من فوق السلسلة، وبنشتغل الأربع أعمدة، يعني في أول 4 أعمدة سلسلة وفي آخره سلسلة 4 أعمدة. ده كده السطر التاني بيبقى عبارة عن 4 أعمدة. بعد كده بقى بتشتغلي السلسلتين والصدفة وترتفعي للسطر اللي بعده. بعد ما اشتغلتي الصدفة بتشتغلي السلسلتين، وهنا هنشتغل في السطر الثالث من الغرزة. فالسطر الثالث من الغرزة اللي هو كمان السطر الثالث في التكرار بيبقى بدايته 6 أعمدة عمودين وعلى كل عمود من ال4 عمود وبعدين سلسلة، فهتشتغلي دلوقتي 6 أعمدة سلسلة. بعد ما اشتغلتي 6 أعمدة سلسلة دول بيبقوا معانا في أول السطر. بعد كده بنشتغل في السطر التاسع من الغرزة اللي بيبقى عبارة عن 23 عمود، على كل عمود بتشتغلي عمود. هتشتغلي كده 23 عمود ونرجع نكمل. بعد ما اشتغلتي 23 عمود ده كده السطر التاسع في الغرزة، فبتشتغلي السلسلة
وده كده هيبقى السطر التالت في الغرزة. تمام، يبقى السطر التالت في الغرزة عبارة عن سلسلة برضو. تمام، بعد كده بقى بتشتغلي في السطر التاسع من الغرزة اللي هو عبارة عن 23 عمود. فبعد كده بقى لما بيزيد معاكي ويكبر الشال بيبقى بدايته 6 أعمدة سلسلة، وبعد كده اللي بيتكرر معاكي في النص 23 عمود سلسلة 23 عمود سلسلة، وهكذا كل ما بتكرري في الست سطور. فدلوقتي هتشتغلي ال 23 عمود وبتشتغلي السلسلة وبتشتغلي ال6 أعمدة اللي بيبقوا في آخر السطر. بعد ما اشتغلتي في آخر السطر السلسلة 6 أعمدة اللي بيبقوا هما تالت سطر من الغرزة في آخر السطر. تمام، بعد كده بقى بتشتغلي سلسلتين وتشتغلي الصدفة وترتفعي وتشتغلي الصدفة اللي بعدها. السطر الرابع في التكرار هيبقى بدايته السطر الرابع من الغرزة، وهنا هيبقى السطر العاشر من الغرزة. فمن بعد السلسلتين بتشتغلي 8 أعمدة، عمودين و6 أعمدة على كل عمود. بعد ما اشتغلتي ال8 أعمدة بتشتغلي 3 سلاسل، يبقى السطر الرابع من الغرزة بدايته 8 أعمدة 3 سلاسل. بعد كده بنشتغل في السطر العاشر من الغرزة اللي خلاص بتخلص معانا، فهتشتغلي كده 23 عمود على كل عمود. هتشتغلي لحد آخر عمود ونرجع نكمل. بعد ما اشتغلتي 23 عمود على كل عمود وصلنا هنا للنص اللي هو السطر الرابع من الغرزة. تمام، فهتشتغلي 3 سلاسل وتبتدي تكرري. فاللي بيتكرر معاكي لما بتكرري بقى في السطور بيزيد معاكي، فبيبقى عندك في الاول 8 اعمده 3 سلاسل، وبعد كده بيبقى 23 عمود وبعدهم 3 سلاسل وبيتكرروا كده. ولما بتوصلي لاخر السطر بتشتغلي 3 سلاسل و8 اعمده وبتشتغلي الصدفه وبنيجي نكمل. ده كده شكل السطر عندك. تمام، بتبقى عندنا الغرزه في النص عباره عن 3 سلاسل. بعد ما اشتغلتي بقى الصدفة اللي في أول السطر اللي بعده اللي هو هيبقى السطر الخامس من التكرار معانا، واشتغلتي السلسلتين، هنا بيبقى عندنا رؤوس ل5 أعمدة. فانت دلوقتي هتشتغلي عمودين وعمودين على أول عمود هيبقوا 4، وبعدين تجمعي العمود التالت والرابع بغرزة كلاستر. كده السطر الخامس من الغرزة عندنا رؤوس ل5 أعمدة. بعد كده بتشتغلي 11 سلسلة، يبقى بداية السطر عندك هتبقى عبارة عن رؤوس ل5 أعمدة وبعدين 11 سلسلة. هتسيبي ال4 أعمدة ال3 سلاسل ال4 أعمدة وتجمعي أول عمودين يقابلوكي اللي هو الخامس والسادس، وده كده بداية السطر ال11 في الغرزة. تمام، اللي هي بتخلص معانا. فهتشتغلي بعد غرزة الكلاستر 11 عمود على كل عمود وبعدين تشتغلي غرزة الكلاستر وهيبقى فاضل عندك 4 أعمدة. كده في السطر 11 من الغرزة بقى عندنا رؤوس ل13 عمود. هتشتغلي بعد كده 11 سلسلة. كده اشتغلنا ال11 سلسلة، وال11 سلسلة دول السطر الخامس في الغرزة. تمام، بعد كده بقى اللي هيتكرر معاكي بنفس الشكل كده وزي ما اشتغلنا تحت هيبقى عندك رؤوس ل13 عمود، بعدين 11 سلسلة وبتكرري كده. كل ما بيزيد معاكي ال6 سطور بيزيد معاكي في النص ال11 سلسلة، وفي الآخر بتشتغلي بنفس الطريقة. هيبقى عندك 11 سلسلة ورؤوس ل5 أعمدة زي السطور اللي تحت كده. ده كده شكل السطر الخامس في التكرار. ده كده بدايته، وده كده الشكل في النص، وده كده الاخر. تمام، بعد بقى ما ارتفعتي واشتغلتي الصدفة اللي في السطر اللي بعده اللي هو هيبقى السطر السادس من التكرار، فهيبقى سادس السطر في الغرزة، وهنا هيبقى السطر ال12 اللي هو اخر سطر معانا. تمام، فهنا هيبقى عندنا 7 أعمدة. هتشتغلي عمودين وعلى كل عمود من 5 عمود، فهيبقى عندك 7 أعمدة. يبقى هنا بداية السطر 7 أعمدة. بعد كده هتشتغلي 6 سلاسل حشو تجمعي بيها السطرين وبعدين 6 سلاسل. دي كده الغرزة في أول السطر 7 أعمدة 6 سلاسل حشو 6 سلاسل. أما الغرزة اللي السطر فيها هنا رقم 12 فخلاص بتخلص معانا اللي كانت متكونة تحت. هيبقى عندك 13 عمود. عندنا رؤوس ل 13 عمود بتشتغلي على كل عمود منهم عمود، بعد كده هنا بقى بتشتغلي 6 سلاسل حشو 6 سلاسل. ده كده بيبقى الشكل عندك، وده الجزء اللي بيتكرر معاكي كل ما بتكرري في ال6 سطور. بيبقى عندك 13 عمود 6 سلاسل حشو 6 سلاسل، وده كده السطر السادس من الغرزة. تمام، بيبقى عبارة عن في النص لما بيتكرر معانا بيبقى 6 سلاسل حشو 6 سلاسل. بعد كده بقى بتكرري وبتشتغلي 13 عمود، ولما بتكرري توصلي للآخر بيبقى الآخر عندك فيه 6 سلاسل حشو 6 سلاسل وبعدين 7 أعمدة. ده كده شكل السطر السادس في التكرار زي ما انت شايفه، والغرزه بانت معانا. وكل ما بتزودي في ال6 سطور بتزيد معاكي غرزه. كانت واحده وبعدين بقوا 2 وبعدين بقوا 3. تمام، فانت هنا هتعلمي كده بماركر على اول سطر من ال6. تمام،
وكل ما بتخلصي الست سطور 1 2 3 4 5 6 بترجعي تكرريهم تاني. لو انت هتشتغلي بندانة صغيرة فممكن ده كده اللي احنا اشتغلناه مع بعض يبقى اخر سطر معاكي. لو هتشتغلي بندانة كبيرة فهتكرري الست سطور مرة كمان. انا هكررهم مرة كمان وارجع اكمل معاكي. اما لو هتشتغلي شال فبتفضلي تكرري في الست سطور. تمام. بعد بقى بنشتغل ونكرر في الست سطور وبتوصلي للطول اللي انت عايزاه، هنيجي نشتغل سطرين مع بعض عشان يبقى كده الشال مظبوط من عند الكتف لو شال، او مظبوط من عند الجبين لو بندان. هتكرري الست سطور ونرجع نكمل. انا كده كررت الست سطور مرة كمان، فبقت الغرزة متكررة معايا في السطر 4 مرات. ولما كررت الست سطور بقى عندي طول البندانة وصل لحد ما بقى عندي 24 سنتي. ولما هنشتغل السطرين اللي في الاخر هيبقى 26 سنتي، وده الطول المناسب للبندانة. لما تيجي هتشتغلي شال فهتفضلي تكرري في الست سطور، ولما توصلي للطول اللي انت عايزاه هتشتغلي معايا السطرين اللي هنشتغلهم دلوقتي. بعد ما وصلت للسادس السطر في التكرار اللي هو كان عبارة عن سلسلتين 7 أعمدة، ترتفعي وتشتغلي الصدفة وتشتغلي سلسلتين. هنا بقى هيبقى السطر الأول من الغرزة معانا، بس مش هيبقى عبارة عن عمودين سلسلة، هيبقى عبارة عن عمودين جوه السلسلتين، وعندنا 7 أعمدة هنشتغل على كل عمود منهم عمود. يعني بعد ما كنا بنشتغل سلسلة ونسيب عمود ونشتغل على الأعمدة اللي بعد كده، هنا بقى هتشتغلي على السبع أعمدة. هتشتغلي كده على السبع أعمدة، فالجزء ده هيبقى عندك فيه 9 أعمدة. كده بقى عندنا 9 أعمدة ومفيش سلاسل. تمام، مفيش سلسلة. هنا بقى هتشتغلي 5 أعمدة سلسلة 5 أعمدة. بعد ما اشتغلتش 5 أعمدة سلسلة 5 أعمدة، هنا كنا بنشتغل 6 أعمدة ونشتغل سلسلة ونسيب عمود. هنا بقى في السطر اللي قبل الأخير هتشتغلي على كل عمود من 13 عمود، فهيبقى الأعمدة ورا بعض. ده كده الشكل عندك. لغينا السلسله اللي كانت بتبقى اول سطر في الغرزه واشتغلنا بدلها عمود. بعد كده بقى السطر كله هيمشي معاكي 5 اعمده سلسله 5 اعمده، وبعدين بتشتغلي على كل عمود عمود. يعني لغينا السلسله، لكن السلسله اللي في الغرزه اللي هي ما بين ال5 اعمده واللي بعدهم هتشتغليها عادي. هتشتغلي كده لحد اخر السطر، واخر السطر بتشتغلي على كل عمود من 7 عمود، وبتشتغلي عمودين جوه السلسلتين وبعدين الصدفه. بعد ما اشتغلتي بالطريقه اللي قلت لك عليها كده عندنا السلسله بس فوق غرزه الحشو، اما الباقي كله عباره عن اعمده على كل عمود عمود. كده هنشتغل السطر التاني، وده هيبقى اخر سطر معانا في الشيل. فهتلفي كده الشغل وتدخلي بمنزلقه على العمود التاني. تمام، وبعدين تدخلي بمنزلقه على جوه السلسلتين. يبقى احنا كده ما بقاش عندنا ارتفاع للسطر. تمام، هنا هنشتغل جوه السلسلتين 3 اعمده، فبترتفعي 3 سلاسل باعتبارهم عمود وتشتغلي عمودين. 1 2. كده اشتغلنا 3 أعمدة جوه السلسلتين. عندنا عمودين الصدفة هتشتغلي على كل عمود منهم عمود 1. فكده هيبقى السطر كله عبارة عن أعمدة حتى الصدفة. هتشتغلي على كل عمود من العمودين عمود، تدخلي جوه السلسلتين تشتغلي جواهم عمودين 1 2. فكده ده الشكل عندك. بقى عندنا 3 أعمدة وعمودين على كل عمود عمود وعمودين جوه السلسلتين. بعد كده هتشتغلي على كل عمود عمود وعمود جوه السلسلة. بعد ما اشتغلتي على كل عمود عمود وعمود جوه السلسلة بتمشي السطر كله بنفس الطريقة، عمود على كل عمود وعمود جوه السلسلة. فبكده السطر كله هيبقى عبارة عن أعمدة. بعد ما اشتغلتي على كل عمود عمود وجوه كل سلسلة عمود، فكده السطر كله بقى عبارة عن أعمدة. وآخر السطر اشتغلنا عمودين جوه السلسلتين. بعد كده عندنا عمودين بتوع الصدفة هنشتغل على كل عمود منهم عمود. جوه السلسلتين بتشتغلي 3 أعمدة 1 2 3، وبتسيبي العمودين زي ما سيبنا العمودين اللي في الاول. تمام، بعد كده بقى هنشتغل الرباط. الرباط هيبقى هتشتغلي عدد من السلاسل بطول الرباط اللي انت عايزاه، عايزه 25 سنتي 30 سنتي زي ما انت عايزه. فهتشتغلي كده عدد من السلاسل 1 2 3 4 5 6، وبتكرري كده وبتحفظي عدد السلاسل عشان تعمليها في الناحيه التانيه بنفس العدد. بعد ما اشتغلتي عدد من السلاسل بطول الرباط اللي انت عايزاه هنشتغل على السلاسل دي بغرز الحشو. فهتسيبي اول سلسله وتروحي على السلسله اللي بعدها تشتغلي غرزه حشو، وبتكرري كده جوه كل سلسله غرزه حشو. ولو عايزه تشتغلي نص عمود عشان تعرضي الرباط اشتغلي نص عمود وممكن عمود كمان. تمام، يبقى هنا هتشتغلي غرزه جوه كل سلسله سواء غرزه حشو او نص عمود او عمود. هتكرري كده لحد ما توصلي لاخر سلسله.
بعد ما اشتغلتي على السلاسل كلها تمام، هنا وصلنا لاخر سلسله واشتغلنا عليها. هتدخلي كده على راس العمود وتسحبي الخيط وتعديه من على اللفه اللي على الابره بمنزلقه. بعد كده بتاخدي لفه على الابره كانك اشتغلتي سلسله وبتسحبي الخيط وبتقصي. بعد ما بتقصي الخيط بتنزلي اللفه كده لتحت عشان تبقى في سوا السطر. وبابره التقفيل يا اما بتقفلي تحت الاعمده او بتقفلي تحت غرز الحشو، بس الافضل تقفلي تحت الاعمده وبعد كده بتقصي الخيط. بعد ما اشتغلتي وقفلتي الرباط خلاص هنشتغل نفس عدد السلاسل في الجنب التاني. فهنا هتركبي عقدة البداية على تاني سلسلة تمام. احنا هنا كنا ارتفعنا 3 سلاسل على تاني سلسلة، بتدخلي كده وتركبي عقدة البداية وبعدين تشتغلي نفس عدد السلاسل اللي اشتغلتيه في الجنب الأول. فبتشتغلي نفس عدد السلاسل وبعدين بتلفي بغرز الحشو وحاجة في المعاكس السطر تمام. بعد ما اشتغلتي على كل سلسلة بغرزة الحشو تمام كده وصلنا لاخر غرزة سلسلة اشتغلنا عليها غرزة حشو. هنا بقى هتسحبي الخيط تمام وتكوني قصة وسايبة حتة خيط صغيرة كده عشان تقفلي بيها وبعدين تركبي ابرة التقفيل في الخيط. بعد ما ركبتي ابرة التقفيل في الخيط بتدخلي كده في ظهر العمود تحت الطرفين بتوع العمود الاول تمام. تسحبي الخيط وبتعدي كده ما بين طرفين اخر غرزة اشتغلتيها في النص كده تمام. وظبطي الشغل عشان يبقى كده الخط كله سلاسل تمام. بعد كده بقى بإبرة التقفيل هتنزلي تحت الأعمدة وتقفلي كويس، والخيط برضو بتاع البداية تقفلي كويس تحت الأعمدة. ده كده شكل البندانة بعد ما خلص وبعد ما عملنا لها الرباط تمام. وهنا بقى طول البندانة بعد ما اشتغلنا السطرين بقى 26 سنتي تمام. طول البندانة 26 سنتي وده الطول المناسب للبندانة. انا كده خلصت معاكي فيديو البندانه وعرفتي خلاص ازاي تكمليها لحد ما تبقى شال. وطبعا لما هتعملي شال مش هتعملي رباط. انا كده خلصت معاكي فيديو البندانه. اتمنى الشرح يكون كان واضح ليكي وان شاء الله نتقابل في فيديو جديد. ولحد ما نتقابل اسيبكم في رعايه الله والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.